هلو everybody، السلام عليكم يا حسن عائلة في يوتيوب. مرحبا بكم فيديو جديد. عارف راسي غبرت بزاف. المهم هذه مده ما درتش شي فيديو، واليوم الحمد لله لقيت الوقت باش ندير لكم واحد الفيديو اللي غادي يعجبكم بزاف، حيت غادي نهضر في واحد الموضوع اللي مهم. غادي يهم ثلاثه ديال الناس، ثلاثه ديال الخدمات، ثلاثه ديال الانواع ديال الناس. الا كنتو تديروا هاد ثلاثه النوع ديال الخدامي، هاد الفيديو هذا ليكم غادي تستافدوا منه بزاف. هادشي طبعا الا كنتو باغيين تجيو تخدموا هنايا في كيبيك. دونك عرفتوني علاش تنهضر اليوم. غادي نهضر لكم على واحد لا سيونس دو ريكروتمون ديال الخدمه. غادي تكون هنايا في كيبيك، ولكن غادي تكون فيرتوال. غادي تكون اترافير سكايب. دونك من سكايب تقدر انك دوز دي زونتروتيان مع شركات. غادي يدوزو معاك اونتروتيان، يهضروا معاك. السلام عليكم، كي داير؟ لاباس؟ شنو تدير؟ شنو باش تخدم؟ فوالا هذه هي الخدمه اللي عندنا ليك. واش عجبك؟ واش ما عجبكش؟ الا كان البروفيل ديالك بيان سور الكول افيك لوفر، او غادي بروبوزيو لك شي اوفر هذا، ومن بعد تقدر تجي تخدم هنايا في كيبيك. وي تقدر تجي تخدم هنايا في كيبيك. سي بوسيبل. دونك هذه دونك بالنسبه للناس اللي باغيين يخدموا هنا في كيبيك، كما قلت لكم غادي تكون اون سيونس دو ريكروتمون فيرتوال اترافير سكايب. غادي تكون اونتر 10 فيفري و 21 فيفري. دونك مازال واحد الشهر وجوج سيمانات على ما تكون هاد لاصيم، ولا مازال شهرين. حنا يلاه دابا في النص ديال ديسمبر، دونك مازال شهرين. تقدر توجد ليها. خاصك توجد السي في، خاصك تكري ان كونط. المهم غادي نشرح لكم هادشي كامل في هاد الفيديو هذا. دونك ما تمشيو فين، بقاو معايا. اوكي. دونك لا دات ليميت باش تدفع هي لو 10 جانفيي. لو 10 جانفيي 2020 خاصك تكون ناضي، دفعتي كلشي. انا في وصلني واحد لو ميل من مينيستير ديميغراسيون. دونك هاد لو ميل هذا كاتبين فيه بان يا دو نومبروز انتربريز تيقلبوا على دي ترافايور في ثلاثه ديال لي دومين: مانيفاكتورين ولا مانيفاكتوريي، لا سونتي، الهيلث، و تكنولوجي د لانفورماسيون. الوغ مانيفاكتورين شنو هي بالنسبه لاي واحد تيخدم في مصنع، معمل. دونك تو سكي اوزيناج افيك دي ماشين نوميريك. الموالف تخدم بدي ماشين نوميريك. الا كنتي تدير سودور، دونك عندك ديبلوم في سودور. الا كنتي انسبكتور دو كاليتي ديال لي برودوي ديال الانتاج، فايت درتي هادشي. هاد لي بوست كاينين دي بوست مقادين تيديروا ديال هادشي. لا سونتي ماشي ميدسان، ما طالبينش دي ميدسان، ولكن طالبين دي ايد سوانيون ولا ايد سوانيونت، وطالبين دي انفيرميي اي انفيرميير. بالنسبه للدومين الثالث هو تكنولوجي د لانفورماسيون، هو الدومين اللي تخدم فيه انايا. دونك تو سكي ديفلوبمون، اناليز، اركيتكتور. دونك تو سكي الا كنتي اركيتكت فونكسيونيل ولا ديفلوبمون. دونك هاد هما لي دومين اللي طالبين. دونك الا كنتي في هاد لي دومين هادو، دونك وباغي تجي لكيبيك، هذه هي الفرصه، ما تزقلهاش. دونك الوغ كيما قلت لكم، هاد لا ميسيون هادي غادي تكون في ما بين 10 فيفري 21 فيفري. اخر اجل ديال التسجيل 10 جانفيي 2020. 10 جانفيي خاصك تكون ناضي. كيما قلت لكم كاين واحد الحاجه مهمه هي السي في. خصني نهضر عليها، ما غاديش نهضر اون ديتاي كيفاش تصايب السي في، ولكن غادي نعطيكم لي مو كلي، شي حوايج مهمين خصك تكون عارفهم. الحاجه الاولى هو انك خصك تصايب ان سي في يكون سي في كنديان، سي في ادابتي لكندا، ماشي السي في ديال المغرب ولا ديال فرنسا، حيت حنايا في لوروب ولافريك السي في شنو هو؟ تدير التصويره ديالك، تدير سميتك، تدير شحال في عمرك، تدير فين ساكن، تدير واش مجوج، واش عندك بيرمي، واش عندك الولاد، تعجبك تسافر، كذا كذا كذا. نسى عليا داكشي. لا السي في ديال كندا ما تيطلبوش التصويره. علاش؟ حيت باش ما تكونش لا ديسكريميناسيون. الا كان شي واحد مثلا افريقي ولا ماليزي ولا هندي ولا ماشي شغلهم
في الجنس ديالك. دونك باش ما تكونش لا ديسكريميناسيون تقول لك ما ديرش التصويره، دير سميتك، دير لو نون ديال البروفيل ديالك. مثلا نتايا تدير ديفلوبمون، غادي دير ديفلوبور جافا. سميتك غادي دير فين لا سيتوياسيون ديالك. مثلا غادي دير بانك راك في المغرب، ماشي في هذا. غادي دير ان ديسكريبسيون صغيره تاع ستيلو، دير ان ديسكريبسيون صغيره على troisième personne. شنو هي لا troisième personne؟ هي انك تقول بانك غادي دير مثلا سميتك. ديما تنعطي هاد ليكزامبل ديال محمد حيت محمد سي بحال جون دو في ميريكان. محمد حنا عندنا زعما كل سميه معروفه. دونك محمد il a travaillé، فهمتي، تخدم بإيل. il a travaillé، il a fait، il a étudié. تدير واحد ديسكريبسيون ديال 3 سطور 4 سطور شنو درتي. مثلا محمد c'est un développeur Java. Il a travaillé dans le domaine de santé. Il a travaillé sur plusieurs projets pour plusieurs clients. Mohamed il maîtrise le langage Java. فهمتي، غتكتب شي حوايج بحال هكا. انا عطيتك دي زيكزامبل. دوزيام شوز هي مورا هاد لا ديسكريبسيون بريف شنو تدير، شكون انت، يقراها الريكروتور يجي طق محمد فوالا. هادي ديك الساعه يعرف واش يكمل قرايه السي في ولا ما يكملهاش. من بعد فورماسيون غادي دير لي فورماسيون لي دو تيل اني ا تيل اني. شنو قريتي مثلا من 2007 ل 2013 قريتي في الايكول اكس وقريتي الدومين ايكغيك مثلا. منين غادي تكمل هادشي مورا الفورماسيون غادي دير لي زيكسبيريونس ديالك. شنو هما لي ستاج خدمه. غادي دير بانني خدمت في هذا الدومين هذا، خدمت لهاد الشركه هذه من هاد لهادات لهادات. ولا كنتي خدمتي مثلا نفس الشركه هذه سورتو لي سوسيتي دو كونساي تكون خدمتي عند بليزيور كليون. مثلا خدمتي واحد البروجي شركه اكس وبروجي اخر شركه ايكغيك، ولكن انت ديما مع شركه زد. دونك غادي دير بالنسبه للشركه زد خدمت من هذا التاريخ هذا لهذا التاريخ هذا، ولكن غادي دير اون ديتاي خدمت بوغ تيل كليون في هذا البروجي هذا و جي افيكتوي تيل طاش. دير لي طاش اللي خدمتي طاف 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 دوز طاف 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 طاف. منين غادي تكمل هادشي غادي دير ان طابلو. سمعني مزيان، غادي دير ان طابلو وغادي دير فيه كاع لي لونغاج، كاع لي تكنولوجي كو تو ميتريز. مثلا نرجعوا لمحمد ديفلوبور جافا. محمد تيعرف الجافا، تيعرف الباز دوني بي اش بي ماي ادمين ولا هذا. تو ميتريز باز هاد لا باز دوني، تو ميتريز اوراكل، تو ميتريز اس كيو ال ديزاين، tu maîtrises les frameworks PH Spring, كاع les frameworks اللي تميتريزي في جافا. tu maîtrises les Office, Excel, Access, les macros. دير كاع لي ودير هاد الطابلو هذا دير تكنولوجي النيفو ديكسبيرتيز ديالك فيها. مثلا دير مثلا 5 نجمات، دير هذه انا 3 نجمات هذه، ولا دير ان سكور مثلا 5 على 10 ولا شي حاجه بحال هكا. المهم باش يعرفوا هما ليكسبيريونس ديالك اون جينيرال شنو. مورا هاد الطابلو هذا ديال اكسبيرتيز ديالك، مورا دير لي لونغ كو تو ميتريز. فرونسي اونغلي، فرونسي اونغلي عرب اسبانيول، فرونسي اونغلي المون. فهمتي، دير كاع لي هذا. ولا كنتي مدوز دي تيست دو فرونسي ولا تيست دونغلي زيدهم، سي تري امبورطون. اخر حاجه هي لي لوازير. شنو تيعجبك دير؟ جو فواياج، تلعب كره، عزيز عليا نسافر. فهمتي، هذا هو السي في، هذا هو السي في كنديان. انا عطيتك لي غون لين قاد السي في مقاد مزيان. وثاني حاجه هي انك خاصك تقيد في لو سيت كيبيك اون تيت.
لو سيت كيبيك اون تيت كما قلت لكم هنايا في لو سيت ديالهم كما تشوفوا دايرين لي زوفر، دايرين لي زوفر دومبلوا. فوالا كما تشوفوا هادو دي زوفر. غادي ندير لكم هاد اللين هذا في الديسكريبسيون فيه كاع لي ميتي. غادي نشوفوا حنايا 3 ميتي فيت في. مثلا هنايا طالبين ايد سوانيون بروبوزي او بينيفيسيير، انفيرميير، كلينيسيان، شنو عاوتاني اناليست تكنولوجي سبيسياليست مايكروسوفت، تكنيسيان ان انفورماتيك، inspecteur de qualité, développeur, développeuse, opérateur CN. Donc c'est une liste de postes les طالبين. هنايا كاتبين connectez-vous. Donc ملي غادي تكبرك على connectez-vous mon compte Québec en tête غادي تكري ان كونت، غادي تعمر هنايا المعلومات ديالك. دونك هادشي ما غاديش نوريك كيفاش تكري كونت. جو بونس اي واحد بحال تكري ان كونت فيسبوك ولا هذا كلشي تيعرف يدير هادشي. دونك وي خصك تقيد في الكونت، غادي دير لي زانفورماسيون ديالك، يقدروا يطلبوا منك لي ديبلوم ديالك، سكاني كلشي، سي في بيان سور سي تري امبورطون السي في. ومزيان تكون في السي في لو تيتر ديال السي في يكون الكول مع لي بوست اللي عاجبينك، فهمتيني؟ الا كنتي مثلا انفيرميا دير انفيرميي ايد سوانيون، دير لي زانفورماسيون اللي طالبين هما باش يقولوا السي في ديالو الكول مع البوست نعيطوا ليه. من بعد من يعيطوا لك هذيك الساعه لونتروتيان خصك تفرقعوا تكون الفرونسي مقاده وكذا. دونك هذا ما كان. دونك نتمنى ان الفيديو يكون عجبك وانت الا كنتي في هاد لي كونديسيون هادي وباغي تجي لكيبيك، هادي هي الفرصه. زعما فرصه ما تضيعهاش، سينو خصك تسين حتى العام الجاي تكون كل عام هاد الريكروتمون انترناسيونال بار سكايب. حظ موفق للجميع، الله يعاون، الله يسهل عليكم كاملين، واحد وحده. ونتمنى ان شاء الله اي واحد كل شيء يسهل عليه الله ويجي لكندا ويجي كيبيك ويمشي للبلاصه اللي تيحلم انه يمشي ليها، يكون هو الهدف ديالو. الى عجبك الفيديو وكملتي الفيديو حتى لهاد اللحظه هذه، هادشي يعني انني عزيز عليك بزاف. دونك دير لايك الفيديو، بارطاجي الفيديو، ونتلاقاو ان شاء الله قريب فيديو جاي. اخر حاجه غادي نقول لك هي انني احبكم. بوم.